نحتاج الريتينر بالباند على مود يلزم لنا الحشوة جانبيا، يمنع الديسلوجمنت، يمنع الأوفر هانج أوف أمالجم ريستوريشن. بالنسبة للريتينر والباند بليسمنت، دائما عندنا الريتينر دائما يكون بكلي بالاتجاه الخارجي، ليس بالبول سايد، ما يصير يكون بهالاتجاه هذا. الريتينر مالتنا هو انواع ريتينرز، هذا النوع من الريتينرز تحاولون دائما تقووا تشوفون الدايمتر مالته. الدايمتر الاصغر يكون جنجايفلي والاكبر راح يكون اوكلوزالي. فبالنسبه لهاي السيتويشن، بالنسبه لهذا النوع، هذا راح يكون اوكلوزالي، وهذا الضيق او الاصغر، هذا الاصغر راح يكون جنجايفلي. عندنا فتحه هذه الفتحه بالريتينر اللي راح يفوت من عندها الباند، فنطويه بهالوضع هذا، ندخله بالريتينر. من ندخل الريتينر بالباند المفروض يطلع من الجهة هذه، شوفون شلون طلع منها، طلعت النهايتين. نقدر الدايمتر مال الريتينر مالتي تقريبا شوية أكبر من الدايمتر مال توث. وراها نضب، عندنا برغيين، البرغي الأول هذا ضب، هذا راح يثبت الريتينر، راح يلزم قوي. من الضب قوي، من يوقف عندي راح أجرها، أشيك إنها ما تتحرك. هسه تتحرك بعدني ما ضبط زين، راح أضب أقوى. هسه نجره ما ينجر، تمام. وراها أخليه أسوي بليسمنت مالتي، نشوف القاعدة أوكي تمام، ما في مشكلة. هسه راح يبدي الدور البرغي الثاني اللي هو راح يضيق لي الدايمتر مال الريتينر، تمام. دائما الزم ثبتوا الريتينر قوي، ادفعوه جنجايفلي وشدوا بالبرغي الثاني الى ان تحسوا ضاب. تايب خشبي بالكروس سكشن مالته تراينجل، البيز مثلث، البيز مال تراينجل القاعده تكون جنجايفلي والتب يكون اوكلوزالي. راح ندخله من جهه البوكس من اللينجوال سايد، لازم من اللينجوال سايد من جهه البوكس. راح ندفع الى تقريبا هو يوقف، تقريبا ندفع زايد. تشيك الريتيشن مالتنا، يتحرك ما يتحرك، قلبه ما يقلب. تشوفون انه الدايمتر مال الباند يكون اوكلوزالي عريض وجنجايفلي رفيع ويا الكونستركشن مال توث. بالنسبه للامالجم ريستوريشن، الكبسوله مال الامالجم خليناها بالامالجميتر، فراح تطلع عندنا بهالشكل هذا. نفتحها، تشوفون الكونسستنسي مالتها، راح نخليها بالامالجم جار، راح تصير مثل بول، تمام. راح نجيب الامالجم كارير اللي هو راح نشيل بيه الانكرمنتس من الامالجم، راح نضغطها قوي، مرة ثانية، راح تكون filled with amalgam. هنا راح نجي بالبداية راح نسوي filling للبوكس، راح نخليها على البوكس، وبعدين نضغط هاي البلانجر، نضغطها قوي. راح بالبداية طبعا نشوف اكسس زيادة، هذا شيء عادي. راح نجيب الكوندنسر بطرفين، طرف الكونفينينت والمناسب الكافيتي سايز، راح نسوي كوندنسيشن للامالجام من جهة البوكس. تمام. نجيب انكرمنت ثانية، راح اخلي من جهة البوكس شوية،
راح نسوي لها كوندنسيشن. بعدين خلي على باقي الكلاس 1. دائما بالامالجم ريستوريشن نسوي اوفر فيلينج، شويه نسويها اوفر على مود يصير لنا مجال بالبرنشنج والكارفينج، نشيل الاكسس نرجع للاوريجينال سايز او السايز الاوبتيموم على الكلوزر سيرفيس. احس انه تقريبا بعد ما بي مجال انه يصير كوندنسيشن اكثر. نجي على البرنشر نسوي بيرنشنج. بيرنشنج هو adaptation of the restoration to the margin of the cavity to the cavity surface margin. نقدر نسويه بالعريضة بالبداية. الرفيعة نحاول شوي نتجنبها عمود لا يصير under. ورا ما نكمل البرنشنج بصورة أولية راح نجيب الكافر نشيل الإكسس الزيادة اللي صايرة داير مداير الكافيتي، خاصة الوول نقدر نشيل الزيادة اللي صايرة على الوول على مود يصير أوفر هواية. نسوي كارفينج أولي. عندنا لور 5 هذا سنترال جروف. أثناء الشغل مالتنا هو اللي يصير initial set. ورا ما يكمل initial set راح نشيل الباند وريتينر على كيفنا. بالبداية نحاول البرغ الأول نفلته شوي، نقدر البرغ الثاني هم نرخيه، وراها شوية نشيل الوجه مبقي ما نشيله على مود يحافظ لي على السيبريشن بين الأسنان. هسه تشوفون شلون الوول رجع عندي، الكونتاكت رجعت عندي مضبوطة. حتى كلينيكالي نبقي الوجه على مود البليدنج مع جنجفة إلى أن نكمل كارفينج. نكمل كارفينج، يلا نشيل الوجه. الكارفينج بالكلاس 2 دائما نحاولوا الكارفر طبعا نصها يصير نصها على الكيفر سيرفيس مارجن، النص الثاني البوينتد يصير من جهة الأمالجم عمود يسوي كارفينج للجروفز. لا تسوون كارفينج من الديستال إلى الميزيال، يعني من إلى البوكس عمود لا يصير تشيبينج بالبوكس. دائما من الميزيال للديستال، من الميزيال للديستال. البكل سايد نفس الحالة، من الميزيال للديستال. نقدر نسوي وراها بيرنشنج، نرجع نسوي ادابتيشن للامالجام. وراها نشيك طبعا كلينيكالي المفروض نشيك الهاي سبوت، والبولشنج يصير بالنكست فيزيت. بس نشيل الوجه، من نشيل الوجه راح يرجع الكونتاكت ترجع تايت. تمام، نشيك ماكو اكسس هنا، ماكو اكسس، كل شيء تمام، وذاتس ات.